مرحبا عائلة سيسوبسيك، وأهلا بكم مرة أخرى في فيديو جديد. التوحد، طيف التوحد، أوتيزم أو ما يسمى أيضا الذاتوية، هو أحد الاضطرابات النمائية التي تحدث للإنسان وهو في مراحل نموه المبكرة. يؤثر على قدرة الفرد من حيث التواصل والتفاعل الاجتماعي، فالقدرة على التفاعل الاجتماعي تضمر تدريجيا، والقدرة على التواصل اللغوي تضمر جدا أيضا. فينمو الطفل بشكل طبيعي جدا حتى سن الثانية أو الثالثة، حيث تبدأ الأعراض بالظهور. تعد متلازمة أسبرجر جزءا من طيف التوحد، ولكنها تختلف لأن الأفراد الذين تم تشخيصهم بمرض أسبرجر يتمتعون بمعدلات ذكاء طبيعية إلى أعلى. بشكل عام، المصطلحان لهما العديد من أوجه التشابه المتداخلة، ولا يزال يتم مناقشته اليوم حول ما إذا كان المصطلحان بحاجة إلى وجود تشخيص منفصل أم لا. مهمتنا في هذا الفيديو هي تحطيم الوصمات والأساطير والمفاهيم الخاطئة المرتبطة بالتوحد وسوء الفهم الذي يحيط بهذا الاضطراب. لذلك نريد منكم دعم هذا الفيديو لزيادة الوعي. الآن أعزائي المشاهدين، سنتطرق إلى 5 حقائق يجب التعرف عليها عن التوحد. أولا، أعراض وعلامات التوحد. قبل بدء هذه النقطة نريدك أن تعرف أنه ليس من الجيد أبدا القيام بالتشخيص الذاتي، فيرجى زيارة أخصائي الصحة المؤهل للحصول على رؤية موثوقة. يعاني أكثر من 2 مليون شخص من طيف التوحد، 1 من كل 59% من هؤلاء الأشخاص هم من الأطفال. كما تظهر الإحصائيات أيضا أن التوحد يصيب الأولاد الذكور أكثر من الفتيات. ونذكر من أعراضه ما يلي: صعوبة التواصل والسلوك المتكرر. يعاني الأطفال المصابون بالتوحد من صعوبة في الاستجابة للإشارات الاجتماعية، مثل الاستجابة عندما ينادون باسمهم. كما أن لديهم أيضا عدم اهتمام أكبر، كما يعانون من تأخر في تعلم الكلام، ولديهم مشاكل في قراءة لغة الجسد. كما أن الأشخاص المصابون بالتوحد لديهم القليل من الاهتمامات المحددة. تجد الطفل المصاب بالتوحد يبدأ بالانعزال، ليس رفضا للناس أو أنه لا يحبهم، ولكنه عرض من أعراض المرض، فيبدأ بالانغلاق على نفسه. العرض الثاني هو القدرة الكلامية تتناقص حتى أنه يفقد المفردات التي تعلمها، فتبدأ بالتدهور تدريجيا، فيبدأ بفقدان هذه الكلمات. من الأعراض أيضا النمطية والتكرارية، تجده مثلا يمسك شيء معين ولا يتركه، يعيد نفس الحركات التي يقوم بها، حتى هناك من يضرب رأسه في الجدار، ومن هنا يجب تدخل برنامج علاجي. ثانيا، اكتشف الباحثون أن هناك العديد من العوامل التي تؤثر على تطور التوحد، يتضمن أحدهم جينا محددا يسببه. العوامل الأخرى التي تتعلق بالجينات تشمل المخاطر والأحداث البيئية التي حدثت قبل أو أثناء الحمل. على سبيل المثال، قد يكون الطفل عرضة للإصابة بالتوحد إذا استنشقت الأم مستويات عالية من تلوث الهواء أثناء الحمل، أو عندما يعاني الطفل من نقص الأكسجين في دماغه. لكن لا شيء مؤكد، ولا يزال العلماء يبحثون عن سبب نهائي لذلك. ومع ذلك فإن معظم البالغين المصابين بالتوحد لا يهتمون بشيء أكثر من قبولهم وفهمهم بشكل أفضل من قبل المجتمع. ثالثا، ما هي خيارات العلاج المتاحة؟ كما أشارت الأبحاث، لا يوجد علاج بيولوجي يمكنه علاج التوحد، فالعلاج حقيقة هو بالتدريب، وهذا إذا كان نوع التوحد خفيفا وشخص قبل 5 فيكون تأثير العلاج عالي جدا، وهنا العلاج ليس ذهاب المرض نهائيا، وإنما التحسن بشكل كبير. أما إذا كان التوحد شديدا وتأخر التشخيص، فربما التعافي كان قليلا جدا، وحتى التحسن يكون يسيرا. يستخدم العديد من المصابين بالتوحد العلاج المعرفي السلوكي من أجل تنظيم عواطفهم والعمل على التحكم في اندفاعاتهم. هناك أيضا مجموعات دعم يمكنهم الانضمام إليها، ومعالجي النطق الذين يمكنهم العمل معهم، وجلسات تدريبية يمكنهم حضورها لبناء الأعراض المرتبطة بمهاراتهم الاجتماعية والحركية التي قد يعاني منها الأشخاص المصابون بالتوحد، مثل القلق والاكتئاب. ويمكن أيضا علاج اضطراب نقص الانتباه مع الجرعة المناسبة الموصوفة من قبل الطبيب. للتوحد درجات مختلفة، فكلما بكرنا في التشخيص كانت نسبة التحسن أكبر. فإذا تم تشخيص التوحد قبل سن 5 وكان من النوع اليسير، فنسبة التعافي منه كبيرة جدا. ما الذي يمكن للمدرسين القيام به؟ يمكن أن يكون تعليم الأطفال المصابين بالتوحد أمرا صعبا للغاية، ولكن فيما يلي بعض النصائح المفيدة التي يمكنهم استخدامها عند إنشاء مخطط الدروس.
تعرف على ما يحبه طلابك المصابين بالتوحد. الأشخاص المصابون بالتوحد لديهم اهتمامات مميزة للغاية، لذلك بإمكانك دمجها لجعل درسك ممتعا، فيمكن أن يساعدهم ذلك في التفاعل مع المواد بشكل أكبر. من المهم أيضا توفير هيكل وجدول زمني لاتباعه. خامسا، ماذا يمكن للوالدين أن يفعلوا؟ من المهم أن يتذكر الآباء أنه عندما يكون طفلهم مصابا بالتوحد فأولادهم يواجهون صعوبة في الالتحاق بالمدرسة أو التواصل مع الأطفال الآخرين. ضع في اعتبارك عاداتهم وعلمهم أن يحبوا أنفسهم كما هم. وفر هيكلا آمنا لهم. يمكنك أيضا الاطلاع جيدا عن التوحد وتسجيل طفلك في فصول دراسية حيث يمكنهم العمل على مهاراتهم. أدرك أنها ستكون رحلة مليئة بالتحديات، ولكن مع حبك ودعمك يمكن أن تقطع شوطا طويلا نحو التقدم الإيجابي. الآن أعزائي المشاهدين نصل إلى نهاية هذا الفيديو. أتمنى أن يكون الفيديو قد أفادكم. إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا الإعجاب به ومشاركته مع شخص ليستفيد منه ودعم المحتوى التعليمي. وكما نقول في كل فيديو، هذه الفيديوهات لها أغراض تعليمية وليس المقصود منها أن تحل محل التشخيص المهني. فإذا كنت تشعر أنك بك مشكل في صحتك النفسية أو أنك تعاني من اضطرابات نفسية فيرجى مراجعة أخصائي الصحة النفسية المؤهل. سلام عليكم.